صباح النور les amis، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم بدلت لكم présentation. اليوم عندي بزاف ما يدار وقلت علاش لا ما نديرش معاكم عاوتاني كيف العادة vlog، حيت عرفتكم تقدروا تستافدوا منه بزاف ديال الحوايج. غادي نمشيو نشوفوا الصبايغ وداك الشيء، وان شاء الله غادي نوريكم بزاف ديال les informations غنعطيوهم لكم وغدوزوه معايا. وبغيت نصايب شي حاجات ما نقولوش لكم هنايا حتى تكتشفوهم في الفيديو ان شاء الله. و اش غنقول لكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير ويلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير، وكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. ها انتم معايا، وراه معايا حتى الياس هو اللي معايا. غادي نمشيو ان شاء الله غنقضيو الاشغال كاملين ان شاء الله هذا النهار هذا. ايوا الله يدوز هذا النهار على خير وبخير ويدوزو علينا كاملين ويدخل عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة وبالرزيق ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظكم كاملين والله يحفظنا حتى حنايا ويسهل علينا وعلى الجميع يا ربي. وانتم معايا في la vidéo. خليكم مع الفيديو. انا طلعت دابا بدلت حويجاتي وهبط، عندنا شي شغل غير خصنا نقضيوه. المهم انتم معنا، راه حيت مزروبه. ايوا هنايا جينا ل Jotun، لقيناه في سلا الجديده. مشينا كنشوفوا les couleurs، لقينا اللوينات فنين وكاين un large choix des couleurs و les couleurs vraiment زوينين. هذا ديك الصباغه الاكريليكيه الايكولوجيه فيها هاد les couleurs كاملين. حيت علاش اختارينا هاد la marque هادي؟ على ود البروده، surtout نتوما عارفين دابا مع هاد الجو هذا البرودة بزاف كتخرج في الديور. donc هادي اولا anti-allergique، ثانيا ضد البرودة وضد الغمال وداك الشيء. المهم vraiment زوينة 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 بزاف وما فيهاش الريحه، هذه اهم حاجه، ما فيهاش الريحه. vraiment كاين un large choix. هنايا جينا السيد سميتو حاتم، هو اللي ورانا هاد les couleurs هادو اللي كاينين وعطانا بزاف ديال les modèles. اختارينا les couleurs ديال البيبان، اختارينا les couleurs ديال الحيط اللي غادي تصبغ به ان شاء الله باذن الله الدار كامله. و bien sûr غادي نشارك معكم ان شاء الله النمرة ديالو غير نشوف la qualité ديال الصباغ كيفاش دايره. donc هنايا صافي شدينا الطريق باش نرجعوا في حالاتنا. المهم بقاو مع la vidéo ان شاء الله. voilà حنا يلاه دابا وصلنا للدار، يلا غادي نهبطوا بعدا، غادي نحطوا هاد الصباغه اللي خدينا. les couleurs خديناهم زوينين، دابا نبارطاجيو معكم ان شاء الله ملي غتصبغوا داكشي، ملي نصبغوا ان شاء الله غتبان لكم، غيبان la couleur vraiment زوينين. مشينا Jotun، عندهم صراحة les couleurs زوينين. انا غنخلي لكم النمرة ديال السيد تتواصلوا معاه، كيصايب في الثمن، عنده حتى la qualité ديال البيع ديالو زوينة وكيعطيكم افكار، عنده des idées زوينين. صراحة نفعنا. كنت مشيت عوال اني زعما غنختار مع ماما واحد les couleurs اللي مختلفين، ايوا الساعة هو صحح لينا المعلومه، صدقنا خدينا واحد les couleurs اللي زوينين. ايوا voilà حنا دابا طلعنا باش غادي نتغداو حيت راه ما مغدينش، دابا دايرة 4 ديال العشيه. ايوا عاد نزيدو نكملو النهار، عندي فيه ما يدار vraiment هاد النهار هذا trop chargé، عندي ما يدار فيه بزاف. غادي نمشي نجيب شي حاجة شي سلعه وهانتوما معايا ان شاء الله باذن الله. الله ييسر الامور للجميع. ايوا صافي ما نطولش عليكم. المهم راه النهار راه فيه ما يدار، هذا الفيديو تا هو راه فيه ما يتشاف ان شاء الله باذن الله. يلا à tout à l'heure، bye bye. هذا ال outfit المناسب لكل اشغال شاقه. هنايا راه مشيت لعند العطار، خديت شي حوايج خاصيني، شي عطريه، العطريه ديال الكريفات، العطريه ديال الحوت، وحتى هادي ديال fish sauce راها زوينة، كتجي في البسطيله ديال الحوت كتجي فنه، كتلاقيها هي و sauce soja كيجيو. كيحمق. هذا هو اللي قال لك ملي تكون عندكم تماره. شويه. خرجوا فوجوا شويه. قال لك ملي تكون عندكم تماره خصكم تخرجوا تفوجوا شي شويه. ضرب واعر. اه، غرب ضرب نار. فين هو؟ موراي ولا قدام؟ عرفتي فين؟ باقي كيقول لي غروب، كنشوف قدامي ما كنلقى حتى حاجه، حيت ولفت الغروب كنشوفو قدامي. ايوا حنا جينا كنتساراو، جينا نشمو شوية الهواء، يلاه استعدادا لما قادم، غير الاستعدادات. او صراحة الجو زوين، جينا ان شاء الله نشوفوها دغيا نرجع، ولكن راه واعر والله حتى جو زوين. اليوم راه مشمش، هي الشتا. زوين ولكن. طلبي الله تكون هاد السيمانة فيها، طلبي الله تكون هاد السيمانة فيها الشميشه. ايوا حنا جالسين كنتمشاو، شوفوا الاجواء. انا خويا راه خارج بالشورت، كيسحاب ليه راه الصيف دخل. الياس بالشورت. واو على جو، الجمال. المغرب زوين والمغرب زوين، خاص اللي يتساراه. مثلا نحن راه مفرقة. ايوا انا جيت بالليل جالسة كنقاد في هادشي، ما لقيتش ليه الوقت وما لقيتش الوقت باش غنصور لكم ب les détails. donc هنايا درت شوية ديال الصدر ديال الدجاج، درت الكروفيت، درت شوية ديال الكالامار، شحرت كلشي مع الزبيده ومع الثومه ومع سميتو، درت العطريه ديال الكروفيت هي شحرت بها، ودرت العطريه ديال الحوت شي شويه. شديت مشرموله، درت فيها الربيع، درت فيها la sauce soja، درت فيها sauce poisson، درت فيها شوية العطريه كاملة ديال الحوت، درت فيها العطريه ديال الكروفيت زدتها حتى هي، درت فيها الزيتون مقطع، درت فيها 3 ديال الريوس ديال الثومه، الحامض مصير غير داك الدخلاني ديالو. كطحنوا كلشي مع بعضياتو، كتزيدوا شوية ديال الزويته بلديه وشوية ديال الزويته روميه، وكطحنوا مزيان وصافي وكتشرملوا داكشي. وبالنسبة لل vermicelles وال champignons noirs راه رقدتهم في الماء ديال الكروفيت اللي سلقت فيه قشرات الكروفيت. القشرور ديال الكروفيت كتسلقوهم مع الماء، وداك الماء ملي كيكون طايب راه كتطلقوا فيه ديك ال vermicelles ديالكم اللي غتخدموا بها، وكتطلقوا به aussi داك ال champignons noirs باش كيعطي حتى le goût ديال الكروفيت، كيعطي مزيان. صافي، كتشدوا الورقة ديال البسطيله ديالكم، كتخدموا بدوك les cercles، كتخدموا بهم باش كتقادوا الدواره ديال البسطيله. بصحه. ضروري من داك le cercle، كيعاونكم الصراحة باش كيجيوكم البسيطلات مقادين. كتقطعوا البسطيلات على داك الشكل اللي وريتكم وصافي كتخدموا به. هنايا ولدي ضروري، ما يمكنش نكون كندير شي حاجة وما يجيش يزورني، ضروري خاصو يدير ليا العرقله في شي حاجه، ضروري ما يبغيكش يكون جالس وما تديهاش فيه. الله يحفظ الوليدات كاملين يا ربي. Voilà، كيف قلت لكم داك le cercle كيعاون شي شويه، وخاصة الورقة تكون مزيانه باش تعاونكم. انا الورقة الاولانية كنت خدمت بها شوية كانت صعيبه، ولكن هذه خدمت بها زوينه، زوينة بزاف. وهكا كيجيو البسيطلات ملي كيتعمروا. ضروري خاصكم ديروا داك الزويته فيها التحميره باش كتدهنوا بها الورقة ديال البسطيله عاد كتعمروها باش كيعطيكم هذا اللون الذهبي. Alors ندوزو للحشوه ديال les cigares. هنايا درت الكفتة، درت سميتو sauce soja، درت بصيله مشلضه، درت حكيت خيزو، حكيت القرعه، درت الفرماج، درت ال vermicelle حتى هو. كتخلطوا كلشي، كتشحروهم بعدا مزيان وكتخلطوا كلشي وكتزيدوا عليهم العطريه ديال الكفتة. والعطريه اللي كتخدموا بها normalement. صافي، وتما راه الطحين والماء باش كنسد les cigares ديالي. المهم ما تدوش على دوك les cigares حيت vraiment درتهم بالليل، ما كنت كنقشع حتى حاجه. hello hello، عدنا والعود احمد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا بخير وعلى خير، تكونوا احسن الاحوال، ورمضان يدخل علينا بالصحة والسلامه، باش ما كنتمناو يا ربي يحفظ لنا وليداتنا ويحفظنا. بالنسبة les informations، غادي تقولوا لي ما شاركتش معكم les informations على الصباغه وعلى النمرة ديال السيد اللي خدينا من عنده الصباغه. ما غاديش نشاركها معكم دابا، حيت كيف ما دابا غتشوفوا من مورايا راه باقي يلاه la couche الاولانية ديال الصباغه، راه باقا la couche الثانيه، باش تشوفوا حتى الخدمة ديالها كيفاش دايره، باش ن partager معكم كلشي ان شاء الله. راه الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله، الا كنا سالينا الصباغه، راه غادي ن partager معكم الصباغه كامله، غن partager معكم كاع les étapes ديالها وغنعطيكم معلومات بزاف اللي بغى يصبغ بحال هاد الصباغه الايكولوجيه. صافي، هادشي اللي كاين. bon، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ن partager معكم les informations على الصباغه. شنو كنت غادي نقول لكم؟ البسيطلات و les cigares راه vraiment درتهم بالليل، راه كنت ما مسالياش، جيت عيانه، النهار كله كان عندنا chargé، donc جيت في داك الليل خاصني نوجد كلشي، حيت راكم عارفين رمضان دابا راه كل نهار كيخصنا نوجدو حاجه، كل نهار خاصك تقاد حاجه، surtout كاننا باقيين حتى الدقيقة 90. donc كنتمنى ان نكون فدتكم واحد شوية وتكونوا استمتعتوا في هذا الفيديو ديال اليوم. حاولت ن mélanger لكم، ما نبقاوش غير في حاجة وحده، وكنتمنى تكونوا كملتوا الفيديو حتى الاخر. ما تنساوش les likes، ما تنساوش les abonnés ديالكم، وما تنساوش ليا surtout les commentaires، وكنتمنى تكونوا بخير، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.